سبحان الله وبحمده، سبحان الله وبحمده، كلمة يسيرة على لسانك، عظيمة في ميزانك، حبيبة إلى الرحمن جل جلاله. عش على هذه الكلمة، وهقول لك والله ترزق، والله تكرم، ربنا هيوسع عليك ويرزقك بالمال ويبارك لك في عيالك لو جعلت لنفسك وردا يوميا من سبحان الله وبحمده، بل سيغفر لك كل ذنوبك لو قلتها 100 يوم في الصباح، ويغفر لك كل ذنوبك لو قلتها 100 مرة في المساء. سبحان الله وبحمده. واسمع وصية من عاش فوق 1000 عام وهو خبير الدعوة، نبي الله نوح على نبينا عليه الصلاة والسلام، يعلم ولده في آخر حياته، يقول: يا بني آمرك باثنتين وأنهاك عن اثنتين. قال له أمر مهم جدا اسمعوه، قال: آمرك بسبحان الله وبحمده، فإنها صلاة كل شيء وبها يرزق الخلق، كن كبقية الخلق وإن من شيء إلا يسبح بحمده، وكن كبقية الخلق ترزق بسبحان الله وبحمده. اعمل لنفسك ورد يومي، الفلوس تقلت معاك، الزوجة عاوزة كشف طبي، ابنك عاوز دروس، البنت التانية عاوزة كلية، اكثر من سبحان الله وبحمده تجد رزقا عظيما، واجعل لنفسك وردا من سبحان الله وبحمده.